محدش قال لي غير ان انت مشتت. كلهم بيقولوا انت مش تقلقش ده يعني. بص انت في الاول خالص لازم تعرف انت بتحب ايه. بس جوين باك تاني من سبلاي تشين اول خالص ايه طبيعه شغل السبلاي تشين ازاي كصيدلي مثلا اقدر ادوس فيه او حاجه عشان خاطر تكون مدير، كلمه مدير دي كلمه تقيله جدا. او هي البيئه حوالينا او الانفايرمنت حوالينا دلوقتي انفايرمنت بوشي قوي على انك تنجح بسرعه. لغايه لما نصحت ما تروح تدرس اداره، فعلا عرفت ان انا ناقصني كتير جدا. يوريكا انا اتفاجئت بيها. بص طول ما انت لسه مش في administrative position انت هتعرف تنام بالليل. اهلا بيكم، معاكم شوقي ومعاكم ستار وده فارماكاست. اهلا بيكم في حلقه جديده في فارماكاست. حلقتنا النهارده هنتكلم فيها عن كذا موضوع وكلهم بلا استثناء مهمين اكتر من بعض. يمكن ناس كتير بتسال او نفسها تعرف اكتر عن مجال السبلاي تشين، ناس كتير نفسها تعرف اكتر عن ازاي ان انا ادير البيزنس بتاعي او ابدا البيزنس بتاعي. كله حلمه يبقى بزنس ديفلوبر، كله حلمه يبقى خلاص. محدش عايز يقود او ايه، محدش عايز يبحر في سفينه حد اخر. لا كله عايز خلاص البحر الهادئ لا يصنع بحر. يا عم بقى انت ايه حكم اليوم دي. وعشان كده ضيفنا النهارده دكتور سامر محمد، سي او فاوندر يوريكا هيلث كير ديفلوبمنت ونائب رئيس مجلس اداره مركز اسكندريه لطب الاطفال. اهلا بحضرتك يا دكتور. اهلا بيك، منورنا. ربنا يخليك، اتشرفت بيكم والله ومبسوط بيكم جدا. ما تنسوش لو انتوا لسه مش عاملين سبسكرايب تعملوا سبسكرايب وزر الجرس عشان تشوفوا كل حلقاتنا الجايه ان شاء الله. وهتلاقوا كمان كل لينكاتنا تحت كل صفحاتنا على السوشيال ميديا، يا ريت تعملوا لنا فولو عشان ده بيدعمنا جدا وبيساعدنا جدا. وما تنسوش كمان لو تعرفوا حد تاني ممكن يهتم بموضوع الحلقه شيروها معاه عشان كلنا نستفيد بيها. وفي الاول خلينا نتعرف على حضرتك اكتر عن الباك جراوند بتاعتك من اول التخرج كده لحد دلوقتي، رحلتك مشيت ازاي؟ طيب مبدئيا اتخرجت 2012 من جامعه اسكندريه كليه صيدله. يعني هاخد حاجه كده انتوا قلتوها كده هوت ان ما كل الناس عايزه تبقى فاوندرز وسي اوز وتبتدي، بس دي كانت اول نصيحه اتنصحتها في اول ما اشتغلت، ان الشخص اللي ما اشتغلش صبي في حاجه مش هيعرف يبقى معلم فيها. صح. دي اول حاجه بداتها. فالصراحه من اول ما اتخرجت من الكليه انا جربت كل المجالات بتاعت كليه صيدله. اي حاجه، من اول بقى كوميونتي فارماسي، وقفت في صيدليه لغايه مدير شيفت، لغايه مدير صيدليه، بعد كده هو دخلت لمدير صيدليه في مستشفى. بعدين احنا في 2012 ما كانش لسه مجال الكلينيكال فارماسي اتعرف بشكل كبير، فدرست خدت فيها بورد كلينيكال فارماسي، امتحنت نجحت. بعدين سافرت القاهره بدات اشتغل هناك شويه. بعدين قلت طيب ما انا ده مش مجالي، لسه مش عارف فيه حاجات، طب ما انا حابب اجرب مجال كمان تاني. فجربت الرب زي كل الناس، لان كل اللي حواليك بيقول لك انت ليه بتقعد كده. هو ده بياخدوا 20 مليون الف جنيه وكل حاجه، وبعدين تكتشف ان ولا في شريف الساحل ولا في حاجه، وكل الناس قاعده على القهوه في البورصه مستنيه الدكتور كده اهو. فقلت لا يعني خلينا نجرب نشوف. فجربت التجربه ديت برضو، وبعدين جربت تجربه تانية كانت في المصانع. دخلت في واحد من المصانع الكبيره جدا المالتي ناشونال، كنت كواليتي اشورنس كومبلاينس، ودي كانت تجربه خرافيه جدا لان هو كان انترناشونال، فكان حاجه قويه جدا. وبعدين كنت بدات اخلص خلاص بقى الامتحان والبورد، وان انا الكلينيكال فارماسي بقى عبال ما كنت بخلص ده بشتغل في ده. فعارف انت بتروح الشفت وبتروح الشغل الصبح وبتذاكر وبتمتحن، عايز تعمل كل حاجه. فبعدين رجعت تاني اسكندريه ومسكت في مركز طب الاطفال، مسكت مدير الكلينيكال فارماسي. ما شاء الله الرحله اللي هي مليانه ستيبس دي في قد ايه، خلال قد ايه؟ دي كانت في اول 3 سنين. ما شاء الله. اول من سنه هم السنتين الاولانيين دول الثلاثه دول كانوا. طب محدش مثلا قال لك في اول 3 سنين دول قال لحضرتك ان انت كده مثلا مشتت او انت جربت حاجات كتير انت كده؟ محدش قال لي غير ان انت مشتت. كلهم بيقولوا انت مش تقلقش ده يعني. بص انت في الاول خالص لازم تعرف انت بتحب ايه. هو انا ما كنتش عارف انا بحب ايه. احنا بنطلع من الكليه
بندرس حاجات كتيره مش عارفين الحاجات دي هنشوفها فين، مش عارفين اصلا هنستفاد بيها في. طب ده احنا بندرس اداره اعمال وبندرس حقوق انسان وبندرس كوجنيزي وبندرس سيوتيكال وبندرس سيوتيك، احنا مش عارفين اصلا الحاجات دي هنعمل بيها ايه. حلو. طب فين لان ما كانش عندنا يمكن كمان في الوقت شويه ان ما كانش فيه appropriate training، كنا في ظروف وكان في بلد وكان في حاجات كتيره في البلد وقتها. 2012 دي كانت سنه يعني صعبه جدا. حلو. فكنا تايهين كلنا وكل واحد فينا بيخبط وخلاص. المجال اللي معروف قدام الناس هو الراب وكله بيروح عليه. الكوميونتي ما كانش واخد حقه، كان في ناس كتيره بتشتغل. المصانع ما كانتش، ناس برضو بتقعد تنصحك حاجات كتيره جدا، سافر بره، اقعد هنا، روح هنا، هوت، يلا بسرعه، الحق اعمل مش عارف ايه، يلا اتجوز، يلا اعمل، يلا تلاقي بقى حاجات كتيره كله بيجري وراك. شايفهم بيجري وراك ليه يعني؟ فاخدت القرار ان انا مش هسيب حد يجري ورايا. انا هاخد وقتي براحتي، هفكر انا عايز ايه، هختار الحاجه اللي انا عايز اعملها وهبتدي من هنا اهو. بس لازم اكون جربتها عشان ما اخدش بس مجرد اكسبيرينس سماعيه من غيري ممكن يكون هو ما قدرش ان هو ينجح في المجال ده. يعني واحد من المجالات اللي جربتهم برضو في الفتره دي يعني كنت بجربه في اخر سنه كليه هو الريسيرش. فدخلت بقيت ريسيرشر اسيستنت في كامبريدج يونيفرسيتي، ودخلنا في بحث على مستوى جمهورية مصر العربية وعملنا بحث كويس جدا وبعتناه. فكان حاجة كبيرة جدا وواو جدا. فبدأت أعرف كل المجالات اللي أنا أقدر أشتغل فيها. أنت لغاية دلوقتي ما بتكونش لاقي نفسك لسه برضو أنت حلو هنا وحلو هنا وحلو هنا. أيوة أنت فين؟ حلو. فلازم حاجه ترتب لك دماغك، لازم تثقل ده بشويه غير النولج وغير التجارب، انك تثقله بشويه دراسه. بدات بقى اركز اكتر لما مسكت اداره الكلينيكال فارماسي في مركز طب الاطفال. وهنا بدات اشوف ان انا النولج بتاعه الكلينيكال فارماسي لوحدها مش كفايه. وهنا بدات الصدمه دي، مرحله الشك. لان انت عشان خاطر تكون مدير، كلمة مدير دي كلمة تقيلة جدا. انت بتهتم بكل الجوانب الخاصة بالناس اكتر من الشغل. يا اما هتكون تاسك اورينتد بتاع تاسكس بس، يا اما هتكون بيبل اورينتد، فانت كده مدير نادي اجتماعي مش مدير مكان. فهتبتدي ان انت مش عارف وتايه في النص، تكتشف ان انت مش عارف اي حاجة. وكانت بداية ان انا في وقت سن صغير ماسك مدير، فاسند الي ان انا امسك الاداره الصيدليه كلها، اداره الخدمات الصيدليه والسبلاي تشين في المكان كله، في مؤسسه بحجم كبير جدا. حلو. في سن صغير انا مش عارف حاجه. حلو. وفشلت فشل ذريع. ودي كانت هي اول صدمه. فعلا ما عرفتش اوصل لاي حاجه خالص، ما عرفتش ادير الناس. ممكن يكونوا ما عندهمش النولج ولا الشهاده، ده وارد بيحصل انك تمسك ناس، لكن هم عندهم الاكسبيرينس. انت مهتم بحاجات ممكن تكون بالنسبه لك مهمه لكن هم مش مهمه بالنسبه لهم. انت مهتم ننتظم، نظبط نفسنا، نعمل الجداول، نعمل المواعيد، نلبس البلطو، عارف انت الحاجات اللي هو بتخلي. لكن كور الشغل والتكنيكاليتي بتاعت الشغل، حلو، هنا انا عرفت قيمه الجمله ديت. لازم تكون صبي قبل ما تكون معلم. هنا بقى دي البدايه. بدات اعرف هو المفروض طب انا اتعلم ايه. طب ما انا اتعلمت كلينيكال فارماسي، سافرت هنا، هو رحت جربت ده، اشتغلت ميديكال راب وجربت السيلز وما نفعش. طب ما لازم حاجه كده اتعلمها. لغايه لما اتنصحت ما تروح تدرس اداره. هنا دي كانت بدايه فارقه جدا في حياتي، ان انا حد خلاني اروح اجرب ان انا اخد كورس في اداره المؤسسات الطبيه. وفعلا رحت اخدت الكورس، اخدته في مكان ان هو في اسكندريه، اتعلمت فيه كتير. فعلا عرفت ان انا ناقصني كتير جدا، انا ما اعرفش حاجه. وهنا بقى بتبتدي تفهم ان انت مش فاهم، ودي مرحله مهمه جدا جدا في حياتك. وبدات الاقي الباشن بتاعي في موضوع الاداره، موضوع اداره المؤسسات الطبيه وتطويرها، وايه المجالات اللي المفروض اشتغل عليها. عشان كده رحت درست في الجامعه الامريكيه اداره مؤسسات طبيه، واخدت دبلومه اداره المؤسسات الطبيه من الجامعه الامريكيه. غير يعني اداره الاعمال مثلا، او دي سبيسيفيك في اداره المنشات الطبيه او المستشفيات. ودي كانت البدايه، الاول حاجه قلت اجرب فيها. حلو. وفعلا فرقت معايا جدا. الفكره وقتها ان انت بتكون عايز تعرف هتضحي بايه. هتضحي بالفلوس اللي هتدفعها، حلو، لان برضو كل حاجه في الدراسه كوستي، ما فيش حاجه ببلاش. ولا هتضحي بان انت تروح طب ما انا اسهل على نفسي واروح اشتغل خلاص في راب وفي اي حاجه زي الناس كلها، وهم بياخدوا المليون الف جنيه والعربيه بالظبط. لا، لازم فعلا تختار ان انت قدامك اختيارين. انا شاري اللونج تيرم ولا انا شاري الشورت تيرم. لو انا شاري اللونج تيرم يبقى هتصبر، ممكن ما يكونش الانكم بتاعك في الاول زي الناس، لكن النهارده
انا كل الناس بتقول لي يا ريتنا عملنا زيك. يعني تعتبر مسألة انفستمنت يعني. بالظبط، انت بننفست في يور سيلف. بالظبط. النهارده الدبلومه اللي انا خدتها بعد ما اتخرجت ب3 سنين في الجامعه الامريكيه، الناس بتاخدها النهارده بعد ما اتخرجوا ب10 سنين من الكليه. الحاجات اللي احنا بدأناها بدأوا يدوروا، طب ما احنا نعمل كده، طب ما احنا نتعلم كده، طب ما انت توصل لكده. انا يعني وصلت الحمد لله ان في اماكن كنت بعمل فيها انترفيو النهارده انا رايح كونسلتيشن عليها. فهو انك تصبر هو دي اهم حاجه في النقطه دي. في الاول برضه يعني قبل ما حضرتك تاخد دراسات عليا او دراسات اكاديميه بعدها، دي بدات بعد ما قعدت اللي هي 4 سنين او مظبوط كده، 3 سنين بالظبط. 3 سنين وبعد كده الشغل في المستشفى از مدير سابق. بالظبط كده بالظبط. حضرتك شايف انه ده الافضل ان انا اجرب الاول كذا حاجه وبعد كده لازم دراسات، ولا دراسه الاول؟ بص، هتختار تبدا تدرس في ايه الا لو انت عارف المجال اللي انت حابه. يعني لو انا عارف انا حابب مثلا، احنا مجالاتنا في صيدله كتيره، احنا اصلا اكتر ناس نقدر نخش في كل المجالات المتخيله، وفي مجالات فعلا ما نعرفهاش، ما كنتش اعرف ان احنا نقدر نخش فيه وبتفاجئ ان احنا موجودين فيه. تلاقي نفسك موجود في البيزنس ديفلوبمنت في شركات الانشورنس، تلاقي نفسك موجود في مديرين اماكن طبيه، تلاقي نفسك موجود في ماركتنج مانجرز، تلاقي نفسك موجود في سوشيال ميديا، تلاقي احنا موجودين في حاجات مش طبيعيه. انفكشن كنترول، كواليتي، واحد ماسك سيفتي بتاعت فود، واحد ماسك نيوتريشن، احنا موجودين في كل حاجه، احنا بنشتغل بجد في كل حاجه. فاحنا المجال بتاعنا لا مفتوح، والكارير بتاعنا مفتوح ان احنا نقدر نخش في حاجات كتيره قوي. فقرارك هتدرس ايه ده بناء على يا اما انت عارف من الاول ومحدد الطريق، او لو كنت زي انا ما كنتش عارف. فانا بدات ادرس حاجه انا بحب، شايف ان هي مختلفه بعيده عن السكوب، كلينيكال فارماسي محدش عارفها، مش ناس كتيره كانت بتقدم فيها. طبعا دلوقتي لا، يعني انا بكلمك مجال وقتها في 2012 غير النهارده. وقتها ما كنا بنقول كلينيكال فارماسيست ده فيش حاجه مين يعني في مصر في كام واحد كلينيكال فارماسيست كان وقتها. كان في طبعا مؤسسات واماكن كتيره، لكن ما كانوش بالكثره اللي موجوده النهارده. فبدات ان انا ادرسه، وفعلا اخدت كلينيكال البورد بتاع كلينيكال فارماسي، وخدته في مجال الانكولوجي فكان مركز، وبعدين امتحنت خدت بعد كده بيدياتريك انكولوجي. يعني طورت في حته، بس ما كنتش عارف ان انا مش محتاج ده. انا اصلا الباشن بتاعي كله كان ناحيه المانجمنت والاداره، فما كنتش شايف ده الا لما جربت وما نجحتش فيه، فعرفت ان ناقصني حاجات كتيره فيه. تجربتك بقى كفاوندر وسي او يوريكا، طبعا خلاص المانجمنت بقى، التوب مانجر بقى بالظبط، وصلت لاي خلاص بقى. بص، دي التجربه رجعتني تاني للمرحله الاولانيه. اولا ان انت تشتغل مدير جوه مؤسسه، فانت المدير، بص المراحل في الحياه، هو انت يا اما راجل موظف امبلوي، يا اما عملت بزنس فانت عامله عشان يبقى سيلف امبلويد، انت عامله عشان يجيب لك انت دخل، او ان انت عامل انفستمنت، او ان انت تكون اونر. انا كل ده ما كنتش اعرفه. انا كنت داخل انا بشتغل في مكان، قعدت سنين، بقى عندي خبرة في كذا مكان، اتنقلت من مؤسسة لمؤسسة، خلاص بقى عندي السي في بتاعي كويس، مسكت مدير هنا، سبت المكان ده رحت المكان دوت مسكته كبرت فيه شوية، سبت المكان ده رحت المكان ده كبرت فيه شوية، لغاية لما وصلت ليفل كويس ان انا معروف، بيتبعت لي اوفرز، بيتبعت لي جوب اوفرز بارقام كويسة جدا. حلو. بعدين وانا في المجال، انا في مجال المؤسسات الطبية عامة، مراكز، مستشفيات، صيدليات، مراكز اشعة، معامل. فلقيت ان انا في دايما بروح كل مكان في حتة ناقصاه، الحتة اللي ناقصاه ديت مفيش مؤسسة بتديها بشكل كامل. ففكرت طب ليه ما نعملش مؤسسة تقدر ان هي تاوت سورس الميديكال ادمنستريتيف سيرفيسز للمؤسسات ديت. ايه بقى الخدمات الحاجات اللي بتاعنا اصلا؟ حاجات كتيرة جدا بقى، HR، كواليتي، انفكشن كنترول، ميديكال تريننج، باراميديكال تريننج، CRM اللي هو الكاستمر ريليشن مانجمنت، جزء الفاينانس، الجزء كل الخدمات المكمله اللي بتكمل الخدمات الطبيه. لان في الاخر الخدمه الطبيه بتعتمد على سكيلز ومهاره ونولج. طب مين بقى اللي بيدير ده؟ مين بقى اللي بيعرف يعمل كليمز؟ مين اللي بيعرف يعمل الريبورتس؟ مين بيعرف يعمل السيستمز؟ مين اللي بيحط البوليسيز؟ هو ده الحاجات اللي بدات ان انا فطلعت فكره يوريكا وقتها، هي دي البدايه بتاعتها. اول ما فكرت فيها وبدات اعملها كان معايا كذا حد، بالمناسبه شريكي الرئيسي هو طالب في كليه الطب. حلو. فهو احنا الشركاء اللي بدانا الموضوع، هو كمان بيفكر زي بدانا نفكر وبدانا ان احنا نعمل. حلو. فلما عملنا البروجكت دوت
بدأنا نفكر هو المكان محتاجه ايه. طب احنا محتاجين نجيب اكسبرتس معانا. ما احنا يعني انا عندي الاكسبيرينس بتاعتي في كل المجالات بتاعت اداره المستشفيات على مدار سنين بقى اتراكمت الحمد لله. حلو. فطب بس محتاجين نجيب ناس كمان معانا. بدأنا فعلا نقول للاكسبرتس اللي معانا ايه رأيكم جوين معانا تبتدوا تشتغلوا معانا. وكان ده التشالنج ان انت ازاي توفر كل الاكسبرتس اللي موجوده في المجالات دي عشان تقدر ان انت تبروفايد السيرفيس بشكل محترم للمؤسسات الطبيه. طيب حضرتك كده يعني الناس كلها بتبقى متحمسه نوعا ما او مستعجله نوعا ما انها تبقى اونرز بسرعه او سي اوز بسرعه او فاوندرز بسرعه. بس ما شاء الله يعني خدت تقريبا قد ايه سنين لحد بقى ما وصلت للنولج كفايه انك تبقى 10 بالظبط. 2012 لغايه 2000 او 9 يعني 2021 دي كانت البدايه. لان وقتها كانت الكورونا دي كانت كرايسيس كبيره جدا جوه البلد وكان المؤسسات عايزه حد ينقذها من الفاينانشال كرايسيس. بالظبط. في حته كده اكتشفوا ان هي مش موجوده بالظبط. فمين بيعرف فتلاقي حد باعت لك جوب اوفر ما تيجي تشتغل. طب انا هفضل اشتغل امتى واكبر للناس وانا مش موجود. فطب ما انا اقدر اشتغل في مكان. وفي الوقت ده كنت بشتغل في مكان واثنين وثلاثه فبس بصفه انا بس بتروح هنا بتروح هنا بتروح هنا. طب ما تيجي نعمل تيم يقدر ان هو يبروفايد ل 10 12 مكان في نفس الوقت. دي كانت البدايه بتاعت الموضوع كله. كان الفكره كلها انا ما كانش عندي بقى النو هاو بتاعت ازاي تبني مؤسسه. فوقتها كنت دخلت في المرحله الثانيه ان انا لازم اخلص الماستر اوف بزنس ادمنستريشن عشان خاطر تقدر ان انت تعرف كل حاجه بالظبط. ما انت هتروح تقول انت درست CPHQ تمام معاك انت بتفهم في الكواليتي معاك دبلومه اداره تمام زي الفل معاك كلينيكال انت فاهم في الميديكال معاك مش عارف ايوه في بقى حته كبيره بالك كده حلو لازم تكون فاهمه. هتعمل مؤسسه ازاي؟ حلو. ازاي هتعرف تسيطر على كل حاجه الانكم وتعمل شركه وتنشئها والقانونيات وتتعامل. ده بقى الريسورسز اللي معاك. هتعين مين؟ حلو. طب هتعينه ازاي؟ طب هتحافظ عليه ازاي؟ طب هتلاقي ناس مش طايقه الشغل اصلا في اماكن جايه لك بافكار انت مش عايز بالظبط عايز تبعد عن الناس دي المشاكل وتحافظ عليهم. ده بقى كانت تشالنج كبيره جدا ان انت تخلي الناس في انفايرمنت صحي من غير ما تضغطهم. وده حاجه صعبه جدا حاجه شبه ان هي مستحيله لكن بتتحقق ان انت تبقى خلاص فاهم كل شخصيه بتحاول تتعامل تحاول تكبره تحاول تديله قيمته وتحاول تعامله كبني ادم ان هو ليه ظروف وليه وقت وليه ضغط وليه حاجات كتيره قوي. فازاي تعرف تتعامل مع الحاجات دي؟ انك تعمل مؤسسه ده تشالنج في حد ذاته. كلنا عايزين نعمل بس لازم تكون فاهم كل الجوانب اللي تقدر بيها تحافظ على انك تكمل. دي بقى النصيحه الثانيه. ما ينفعش تبتدي بحاجه وتقف في النص. انت بدل اللي ابتديت خد الطريق للاخر. اي بقى حاجه هتقف انت معكش فلوس انت الدنيا بتقع انت الناس مش بتشتغل انتوا مش قادرين تكملوا يعني حياتنا كمل ده هيمشي ده اتقمص ده زعل ده غير رأيه ومش عاجبه الفكر اللي انت ماشي بيه ده الناس عايزة تروح جد الوقت مش مناسب مش عارف تجمع الناس اصلا كل واحد مشغول. طب ما كل واحد يصرف على نفسه. طب ما انت ما بتدينيش فلوس ما انت ما بتعمل. كل دي عوائق لازم تتوقع انك تشوفها وتكوب معاها بمنتهى الهدوء. النقطة المهمة ما دام بدأت كمل. لازم ما دام بدأت ما تقفش في نص ما تقفش لغاية لما تعمل تشيك. دي المرحلة اللي تقف عليها. أنا كملت ده عرفت آخرها إيه مهما كان عنصر الوقت أيا كان الوقت أيا كان المعوقات الناس لكن أنت لازم أنا خدت القرار فأنا مكمل. لا وهي البيئة حوالينا أو الانفايرمنت حوالينا دلوقتي انفايرمنت بوشي قوي على إنك تنجح بسرعة. تنجح وأنت صغير تنجح وأنت بس الواقع بيثبت عكس كده. الواقع بيثبت إنك محتاج وقت مش أقل من 30 سنة مثلا 40 سنة. طول ما أنت ثابت ومكمل هتتفاجئ بالنتائج. هتتفاجئ بنتائج أنت مش متخيلها. يعني المرحلة بص أكتر مرحلة هتلاقي نفسك فيها بتعلى هي أكتر مرحلة أنت واقع فيها. دي أكتر مرحلة فيها من النتيجة دي مرحلة اليأس دي أقف فيها وقول
انا كده كده ما فيش حاجه بايدي اصلا، هو كله عند ربنا. خسران ايه؟ ما انت خسران كل حاجه بالظبط. هتخسر ايه؟ هتخسر ايه؟ فاضل معاك ايه؟ فاضل معاك 10 جنيه صرفهم خلاص حطهم خلاص، حط دول كمان ما جاتش على دي. بس خليك واثق ان انت رزقك اولا بايد ربنا مش بايدك ومش بسعيك. خد بالك انت بتسعى عشان انت لازم تسعى، لكن هو خلاص انت مكتوب لك ان انت هتنجح. حلو، بس كمل ما تقفش. يعني الوقوف ده هو أسوأ حاجة ممكن. أنا جربت إن أنا أفتح بروجكت على فكرة صيدلية، ده من المشاريع اللي جربتها. خدت قرار إن أنا أقف في أكتر وقت كان غلط. حلو؟ لا، كان وقت إن أنا الدنيا بتداون في المكان، فقررت إن أنا أقف. فعلا أنا لو قعد بيا الزمن تاني وجالي الوقت تاني، أنا الوقت ده بالذات ما كنتش هوقف فيه، كنت هقوم ضاخخ تاني فلوس. حلو، فعليا كنت بشتغل في صيدليتي وبشتغل في صيدلية تانية. حلو، عشان خاطر اقدر اصرف هنا واشيل هنا. بس انك انت اوعى تاخد قرار بالتوقيف في وقت الداون. عارف تاخد قرار توقف امتى؟ والدنيا ماشيه بلاتو مش عايزه تعلى. ما تاخدش قرار وانت خسران، دايما القرار هيبقى غلط. خد القرار وانت في البلاتو، مش هقول لك وانت كسبان وانت تمام، وانت في البلاتو اللي هو الجديد. لما تلاقي ان انت ما بقاش عندك افكار، لما تلاقي ان انت النهارده بتفكر خلاص، انت بتاخد مرحله بتعمل حاجه بتديليجيت لسامون يشتغل. حلو، اديله الفرصه ان هو يشتغل يطلع اقصى ما عنده، حتى لو هيطلع 60 70% مش مشكله، مش لازم 100% توصل لها، بس في حد ماسك الحته ديت ومكمل. انت بقى خد فكرك لفكره جديده. اول ما تلاقي نفسك مش قادر تفكر، لا اعرف ان انت عندك مشكله. طول ما انت عندك افكار ربنا مديلك ده، كمل، اوعى توقف، خلاص هتفضل مكمل. يوريكا انا اتفاجئت بيها ان انا في أسوأ مرحله فيها، اللي هو جماعه ما فيش فايده، خلاص احنا ما فيش، خلاص مش محتاجين نعين ناس، احنا عمالين نصرف، بنجيب ناس كتيره، بنكبر في التيم. انا بقى بدات اصلا يعني طيب هبتدي بقى اقول للتيم ايه يا جماعه والله كان حلم وانا اسف مش قادرين بقى خلاص، ما انت مش عارف. لكن انت في المرحله دي ده كل ده كان جوايا، ما رحتش قلت لحد حاجه. اول بقى ما فكرت طب ليه، هو انا ناقصني ايه؟ طب هو الكومبيتيتور بيعملوا ايه؟ طب هو اللي موجودين ايه؟ ده ما فيش حد اصلا. والله قصه والله العظيم انا بعمل ايه؟ انا بدور ببص على مين؟ الفكره دماغي وانا ثابت وعارف وبعدين ببص بره بقى، تبتدي تشوف بنش ماركس. طب البنش ماركس عامله ايه اللي بره؟ تلاقي مؤسسات ايه ده؟ طب ما نفس المجال الكونسلتيشن ده ما فيش حد بيلعب في الهيلث كير الا انت اصلا. ده كل اللي بيعملوه ده الناس الكبيره اللي موجوده كلهم في ما فيش حد تاني. اللي هو انت مهما كنت واقع انت احسن حد يعني. بدات اشوف طب ايه البوزيتيف اللي عندي؟ بدات اشوف ده انا عندي تيم، ده بوزيتيف، ده ما فيش حد عنده تيم. الناس كلها بتهاير الناس من بره كده وطياري ويقرفوهم ويطلعوهم حلو، ده انا عندي تيم، ده انا عندي كل الريسورسز اللي موجوده، انا عندي الحاجه اللي تنجح اصلا. اصل هو اللي ينجح الناس طبعا، اللي نجح مش التولز ولا المكان ولا المكتب ولا الشركه، الناس هي اللي بتنجح. وانا عندي ده وعندي تيم تحفه. عايز اقول لكم ان في المرحله دي انا قررت ان انا انفست في التيم اكتر، فجبت ناس اكتر. انا كنت متفاجئ بالريورد بتاع ده. النهارده بقينا الحمد لله في اسكندريه، ايه الاماكن الكبيره مع يوريكا خلاص. حلو، النهارده بقيت بقول للشباب يعني في الشغل في السيلز بالذات لما بنتكلم، حلو، بقول لهم انا اللي بيماركت لي الكومبيتيتور مش انا. خلاص هو بيروح بيعرض، حلو، فبيحاول لما بيخش بالغلط كده بيقول لهم والكومبيتيتور بتاعنا بيعمل كده. مين الكومبيتيتور بتاعكم؟ يوريكا. حلو، فتمام يا جماعه، فتلاقيهم جايين كلاينت يبص على البروفايل طبعا فيلاقي يوريكا متعاقده مع 1 2 3 يلا بينا. طبعا. فده هو ده اللي انت عايز توصل له، ان انت عايز سمعتك تكون كويسه، ناجح مع الناس، بتقدم لهم فاليو محترمه. فهو ده اللي احنا عرفنا الحمد لله. فدي نصيحتي ليكم يعني. حلو، اوعوا تبطلوا في وقت الداون. حلو، انا مش عايز ابطل كلام والله عن نقطه البيزنس والحاجات الحلوه دي، بس جوينج باك تاني للسبلاي تشين. الاول خالص ايه طبيعه شغل السبلاي تشين؟ ازاي كصيدلي مثلا اقدر ادوس فيه او حاجه؟ هو السبلاي تشين ده بالعربي كده يعني اداره الامدادات. يعني ايه الامدادات، او يعني ايه ان احنا ندير الامدادات؟ ده الشخص او الناس او الديبارتمنت المسؤول عن توفير كل اللوجيستكس والمستلزمات. انا اكلمك طبعا عن الميديكال سبلاي تشين، حلو، عن اداره السبلاي تشين، الميديكال سبلاي تشين اللي هو ازاي تشتري وتخزن وتوزع وتبيع.
يعني كل المراحل، والتصنيع على فكره جزء من السبلاي تشين برضو. بس انا اكلمك اكتر عن المستشفيات لان ده المجال اللي انا بشتغل فيه او المؤسسات الطبيه عامه يعني. لان السبلاي تشين موجود في الشركات النقل البحري، وبالمناسبه في صيادله تمام بجد حلو، في المصانع بتاعه الثلاجات والغسالات وفي صيادله تمام. يعني انا عايز اقول لك ان في مصانع، بس عشان ما نعملش دعايه كتير للمصانع، المدير السبلاي تشين وهي شركه ثلاجات صيدلي، فيعني فانت تلاقينا ما شاء الله موجودين حلو. صوت الجو صوت البحر صوت البحر. فانا هكلمك اكتر عن الحته اللي انا ميديكال اكتر، او الهوسبيتال بقى سبلاي تشين والهيلث كير سبلاي تشين. دي الجزء الشخص المسؤول عن اداره الامدادات الدوائيه والمستلزمات الطبيه والاجهزه الطبيه وكل الحاجات اللي ليها علاقه بتشغيل المؤسسات الطبيه. المجال ده من المجالات اللي هي صعبه جدا وحلوه جدا، لانها بتعتمد على السكيلز بتاعتك في حاجات كتيره قوي. من اول انك يكون عندك فاينانشال سكيلز، لازم، وهتلاقوني بتكلم على الفاينانس والاداره الماليه كتير، ودي نصيحه لاي صيدلي اي مجال هتخش فيه ادرس فاينانس. دي مهمه جدا جدا، هتفرق في المنتاليتي بتاعتك وفي رؤيه الامور، لان كل حاجه في الاخر بتسمع ارقام. فانت لازم تكون عندك statistics analytics وكمان financial mentality. فانت ده مهم جدا جدا عشان تعرف تكبر في اي حاجه. حلو. ففي السبلاي تشين بقى هو معتمد اساسا على الحتتين دول. ازاي بتعرف تعمل اناليتكس كويس، يعني تحليل كويس وستاتستكس كويسه، وفي نفس الوقت فاهم يعني ايه الريورد بتاع كل اكشن انت بتعمله. من اول الشراء، اختيار الموردين، هتختار انهي صنف، طب ايه الافضل بروفيت، طب ايه اللي هيدي لك عائد اكتر، طب انت التيرن اوفر بتاعك ايه، كي بي ايز كتيره جدا وحاجات كتيره جدا عايز تبص لها. فانت لازم تدرس البيزكس بتاعته عشان تعرف تشتغل فيه. جوه المستشفيات ده عصب المستشفى. حضرتك كده درست اصلا السبلاي تشين قبل ما تبدا، او لو انتوا قبل ده كان ما انا يعني في النص كده خدت حاجه كده في السبلاي تشين. يعني انا عشان ادخل مستشفى وابقى سبلاي تشين في المستشفى محتاج ادرس ايه، او اللي معايا السي في ايه؟ في الاول مش لازم تدرس حاجه، في الاول ممكن تخش انترن تجرب يعني. وهفضل اقول لكم اي انترنشيب تلاقوها عايز تجربها خش فيها، دوس. تستخسرش. انا اشتغل ببلاش معلش يعني، اصبر شويه يعني، مش النهارده، مش لازم النهارده حلو يبقى مرتبك 200,000 جنيه يعني، ما ولا بكره ولا بعد ولا النهارده. اصبر شويه، ممكن كمان بعد بكره، بس يعني اصبر شويه. خش الانترنشيب عشان تعرف هو بيتكلم عن ايه، عشان تعرف النو هاو بتاعت الناس ديت، طب ده بيعمل ايه. فانت البدايه لا، خش اتدرب، خش شوف المخزن يعني ايه، طب المشتريات يعني ايه، طب التوزيع يعني ايه، طب الصيدليه يعني ايه. هتلاقي نفسك لا، ده انت في حاجات كتيره قوي فايتاك محتاج تعرفها عشان تخش المرحله الثانيه اللي هي مرحله الدراسه. احسن مرحله واحسن حاجه تعملها انك تدرس وانت بتشتغل، لان انت داخل فشايف البراكتس. ممكن يكون البراكتس في المكان عشوائي حلو، بس في بيزكس، في اساسيات، ما هو المكان شغال مش واقف، حتى لو شغال مش صح قوي لكن خش. طب في اللقطه دي انا الموضوع عجبني وانا مبسوط بيه وحابب اطور نفسي فيه، يلا بينا اخش اخد الحاجه بقى اللي ليها علاقه بيه، اخد بقى سبلاي تشين دبلومه، اخد حاجه ليها علاقه بالماستر. انا مختار الكارير، فانا هكمل فيه، ابتدي اخش فيه، ادرس شويه، هتعلم، اطبق واشوف ريورد التطبيق. لان انت وقت انك بتطبق على العلم الموضوع بيختلف تماما، تلاقي نفسك ريبورتاتك مختلفه، بيرفورمانس بتاعك مختلف. انت بتبص للحاجات اللي كانت صعبه ان هي يعني ولا حاجه، دي ورقه مش هاخد فيها وقت. وبرضه بتهيألي مجال العمل يعني معظمه ترايل اند ايرور، ما فيهوش يعني انت ممكن عشان احنا دراستنا نظريه 5 سنين وقبلها بندرس بقالنا بتاع 12 سنه كتير صح؟ كتير قوي. فالناس بقت دماغها نوعا ما متسيستمه انه ايه، انا هعمل كذا هيحصل كذا هيحصل كذا، بس ان ريل وورلد ده ما بيحصلش. لازم تجرب وبتاع مره واثنين وثلاثه لحد ما تفهم الدنيا بتمشي ازاي بالظبط. اوعى بص يعني، اصل هو انت عمرك ما هتبطل تذاكر. عشان بس اقول لكم المعلومه دي مفاجاه حابب اقولها لكم. حلو يا جماعه، احنا مش هنبطل نذاكر، بس انت ايام الكليه كنت بتذاكر عشان عندك هدف انك تمتحن.
وعندك هدف انك تاخد شهاده، لكن بعد ما تخلص انت عشان تعيش عايز تعيش. بالظبط فعلا. عشان اصل النهارده بتيجي تتعامل مع حد. طب واحد هيجي النهارده رايح مؤسسه طبيه جديده، خلينا بقى اكلمك في المجال بقى بتاع سبلاي تشين، مش هطلع بره السبلاي تشين. حلو. طب انت النهارده جالك اوفر انك تمسك سبلاي تشين مانجر في مركز اشعه، انا ما اعرفش اصلا اشعه دي بتتكلم عن ايه، ما انا في مركز طبي او في مستشفى فانا عارف الدنيا وما كانش فيهم اشعه. ده انت محتاج تعرف مين الفندرز. ايوه هتقعد تذاكر بقى، هتعرف يعني ايه اشعه وافلام وصبغات وماتيريالز وتولز وادوات، حاجات كتيره هتقعد تذاكر. دي مذاكره، وما ينفعش تروح مش مذاكر، ما ينفعش تروح تتفاجئ. اوعى تحط نفسك في الموقف ده، اوعى تحط نفسك ان انت رايح اجرب ما يمكن تضرب. اوعى تفكر في ده. انا هروح حاجه يبقى انا مخصص نص ساعه في اليوم قبلها في اول النهار كده اقرا عن الحاجه دي. انا النهارده هاجي عشان خاطر هقعد قدام كاميرا، فانا لازم اكون عارف هو انا الالوان المناسبه اللي تكون ايه عشان تطلع كويسه في الصوره، المفروض لو هقعد هعمل ايه، هتكلم ازاي. الحاجات دي مهمه جدا، لان انت في الاخر بتبص على كله. اللي قاعد قدامك ده بيشوف كل حاجه عنك، مش مجرد بس جاي انت جاي بتتفاجئ وبتتلجلج وشكلك وحش وهيسالك. ممكن يكون عندك النولج، يعني انت سبلاي تشين مانجر قوي جدا مش قادر تبريزنت عشان ما راجعتش. الريهرسل ده هي ريهرس. حلو. بص بلان، يعني انت في الاخر اداره اي حاجه في الحياه، دي حته بقى من الاداره ومن اداره الاعمال ومن تطوير الاداره عامه. هي 4 حاجات احنا بنقول عليها بول كنترول. بي فور بلاننج تخطيط، او اورجانيزيشن، ال ليدنج. تمام. كنترول ديت اللي في الاخر خالص. فانت بول كنترول عشان يعني ما اسمهاش بولك، بول كنترول. ايوه بالظبط كده. حلو. فانت اي حاجه في الحياه بتبلان صح. حلو. خلاص عملت البلاننج مظبوط، ابتدي ان انت نظمها، اعمل لها اورجانيزيشن مظبوط. بعد كده ليد، يعني ما ينفعش ان انتوا في التيم انا يا جماعه عايزنا كلنا نيجي الساعه 12 حلو وانت جاي الساعه 1. طب انا عايز احنا يا جماعه كلنا نلتزم بمواعيد وانت ما بتلتزمش بمواعيد. انا عايز يا جماعه نلبس فورمال وانت ما بتلبسش فورمال. الليدنج ده انت اول واحد تعمل عشان الناس تشتغل زي كنترول بقى. دي اللي دايما احنا كل الاداريين حلو لا بيفتكروها، هم بيسيبوا كل الاول ويقول لك نسيطر. نسيطر. الكنترول مش كده خالص. الكنترول ان انت بتشوف الفيدباك بتاع البلاننج اللي في الاول ده طلع ايه عشان تعرف تاخد كوركتيف اكشن. حاطط ان انا الكنترول ده يعني تايم ويعني اوتبوت، فهو ده الاساس اللي انت هتشتغل عليه. ايه مميزات تحديات السبلاي تشين؟ حضرتك انت لازم تبقى مركز في الفاينانس واناليتيكال برسبكتيف. تمام. ايه مميزات المجال ده؟ حاجات كتير هقول لك. فلوس حلو، بوزيشن حلو، علاقات كويسه، نيجوشيشن سكيلز ضخم جدا. انت ممكن توصل لمرحله انك تكون سبلاي تشين لمجموعه مؤسسات طبيه ليها منتشره في اماكن او شركات او يعني تقدر توصل فيها لبحر غير طبيعي. ممكن اصلا تنشئ اصلا المؤسسه بتاعتك الخاصه في السبلاي تشين من اول بقى تصنيع لغايه تختار. ده انت تختار حته في السبلاي تشين بس تنشئ بيها شركه. يعني حته من التشين حته من التشين فعلا، حته من التشين تشتغل عليها. لا مميزاتها كتيره جدا جدا. حلو. تحدياتها ان في ناس كتيره بتخش فيها، ان مش بس احنا، يعني دي مش بس مقتصره. لا انت ممكن تلاقي حد دارس سبلاي تشين وهو دكتور. هو المجال ريتشي وفي ناس كتيره بتحب تخش فيه. اكتر ناس مشهوره فيه بالمناسبه صيادله ومهندسين، اكتر ناس بيشتغلوا في المجال ده الميديكال سبلاي تشين جدا جدا. في ناس مش صيادله، لان هو الميديكال سبلاي تشين مش معتمد على معلومتك الطبيه. اصعب تشين في مصر والله. ده معتمد على شطارتك في ان انت ازاي تنيجوشيت ديلز، ازاي توفر حاجه، هتجيبها منين، هتشتغل على ايه، التخزين بتاعها، الارقام بتاعتها، الريورد بتاعها، هتوصل لبروفيت عامل ازاي. عايز انتاجه ثانيه غير الباك جراوند اللي لكن انت كصيدلي ده هيساعدك جدا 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 ان انت فاهم الحاجات دي، ان انت محتك بالمجال الطبي، انك مش بتتكلم في حتة تانية خالص. لكن هتيجي في السبلاي تشين تلاقي نفسك عايز تعمل عقد صيانة لحاجة، عايز تضمن ان انت واحدة من الكي بي ايز اللي هتحطها للموردين الافتر سيل، ان هو يدي لك صيانة مظبوطة، ان هو يدفع لك على مجال. حاجات كتيرة بقى هتبتدي تفكر فيها وانت شغال. ايه بقى التحديات او العيوب؟ زي ما قلت لك اكتر تحديات هو ان في ناس كتيرة داخله. عيوب مفيش عيوب طبعا، لان بص يعني اللي عنده باشن في حاجه ما ينفعش نقول عليها عيوب. ماشي، بس اقصد يعني ايه الحاجه اللي انا هضطر ابلعها عشان انا بحب المجال؟
وقت وستريس. بص يعني عشان بس الكلمه اللي بنحطها في السي في وي كان ورك اندر ستريس، لا انت هتورك اندر ستريس ما تحاولش، ده انت هيجي المفرمه وتضغط عليك على طول يعني. فهو طبعا انت محتاج انك تكون فعلا فوكس وانت شغال، لازم تكون ديتيل اورينتد قوي. فده تحدي صعب جدا، ستريس كبير جدا، ان انت ممكن تخسر مؤسسه، انت ممكن تاخد قرار بملايين عشان بس انت ما كنتش حاسبه صح، ممكن ما تكونش عندك كل الجوانب بتاعه الموضوع فتاخد قرار غلط جدا، ففي الاخر خالص تلاقي ان ده دروباك ان انت خسرت المكان. طبعا بقى الله يعينك يعني مع صاحب المكان، مع الفاينانشال ما تعرفش بقى يعني 20 سنه بالظبط كده. فدي حاجات هي الخطيره. الحاجه الثانيه الحاجات اللي فيها غش تجاري، انك يضحك عليك انك انت، فطبعا محتاج يكون عندك اويرنس كويس قوي وانت شغال، لما هتاخد حاجه، لما هتشتري حاجه، لما هتجيب حاجه، لما هتخزن حاجه، ايه ظروف تخزينها، ايه طريقه شغلها، مين الخبراء اللي هيبصوا لك عليها، مين الفني اللي هيبص لك ان الحاجه دي تمام. ما انت انا هضرب لك على مثل صغير في مكان صغير، وانت سبلاي تشين في مكان صغير، فيا دوبك بيجيب شويه حاجات بسيطه، رحت اشتريت طلبيه من دواء ببونص حلو ومش عارفه ايه ومورد وهتدفع على 6 شهور وهوب طلع الدواء مغشوش، انت النتيجه بتاعته موت عيان. خد بالك، سيبك من الخساره بتاعت الفلوس، في نتيجه تانية كارثه هتحصل. حلو، انت مش شايف، لان انت هتعرف امتى انه مغشوش لما هيموت عيان. فدي حاجه انا بديلك حاجه يعني بسيطه، حسبتش اكبر من كده بضخم يعني، لكن بديلك حاجه بسيطه انك كانك مدير صيدليه في مدير صيدليه ده جزء من السبلاي تشين، خد بالك. في مستشفى صغير او في مركز صغير، غلطه صغيره قد كده انت مش مركز، اعتمدت على ان انت تبص على KPI واحده البروفيت، حلو، من غير ما تبص على حاجات تانية كتير، نتيجتها كارثيه. فدي المشاكل بتاعتها. ده حقيقي يعني. بص، طول ما انت لسه مش في administrative position انت هتعرف تنام بالليل. حلو، ده الواحد يتمنى يطلع عشان يعرف ينام بالليل. لا هناك مفيش نوم، احب اقول لك هناك مفيش نوم خالص لان انت مسؤول. اصل انت وانت الناس برضه في المديرين، بس انا احيانا بحس بالشفقه على المديرين. انت لازم تحس بالشفقه عليهم والله، لان انت في الاول خالص هو بيصحى الصبح عنده هم. ايه الهم؟ ان الناس تشتغل، وان النتيجه تطلع، وان البروفيت يجي، وان المؤسسه تنجح. طب هو هيجي ينام بالليل، بقى الحاجات دي حصلت ولا ما حصلتش؟ يصحى تاني يوم الصبح عشان يصلح الحاجات بتاعت امبارح. لكن انت عندك تاسك، هتروح تخلص، تاخد بعضك، هتروح. يعني هو بقى يقعد يدور مين ضمير ومين عمل ومين مش عارفه ايه، ده احنا محتاجين حد تاني، ده احنا محتاجين نبلان. هو دي الحاجات اللي لا يعني طول ما انت لسه مش مدير اتبسط بالحياه قوي يعني. حلو قوي. طيب البيزنس ديفلوبمنت برضه والناس اللي دماغها في البيزنس، يعني مش كل الناس برضه بيبقى دماغها او انت تقبل انها تبقى اونرز وفاوندرز وبتاع الحاجات دي، بس كل الناس بتحلم انها تبقى اونرز وفاوندرز والحاجات دي. فلو حد حد جرب او يعني المنتاليتي بتاعته مش جايه في الموضوع ده، ايه اقرب حاجه ممكن ترضيه وترضي فكره ان هو عايز بقى يعمل حاجه لنفسه يبقى ناجح على حسب مقاييس المجتمع يعني ممكن يعملها؟ انا عايز برضه اضيف يعني اولا يعرف امتى هو ينفع ينفع ولا لا، يكمل ولا لا اصلا. بلس بقى لو هو مثلا ضعيف شويه او الموضوع ما عندوش موهبه نوعا ما، اكيد الموضوع فيه موهبه يعني تالنت يعني ولا سكيل، هو بقى يكتسب السكيلز ازاي؟ بص، هي ترابيزه ب3 رجلين يعني غريبه. ترابيزه ب3 رجلين. لا هي 3. ليه؟ اصل انت ال3 دي لو شلت واحده الترابيزه تقع. حلو. فايه ال3 رجلين؟ سكيلز، دي اول حاجه. انت عندك مواهب ولا ما عندكش؟ براكتس، تمام، نوليدج. من غير واحده من ال3 دول ما ينفعش. يعني ما ينفعش تقول لي انا راجل عندي تالنت في الاداره وفي البيزنس وفي بتاع. ايوه، جربت، اتمرمطت، اشتغلت، رحت شفت شلت الشنطه، حلو، رحت وقفت مساعد عشان يعني هديك مثل بعيد عن البيزنس في التريننج. كل الناس عايزه تكون انستراكتورز وترينرز وتقف قدام الناس. طيب انا النهارده عشان اكون ترينر عندي الكوميونيكيشن سكيلز بتاعتي كويسه، ادي سكيلز. انت بقى مهندس اللي بتشرحه. الله ينور. وقفت، اتكلمت، جربت ان انت تتكلم قدام الناس، اديت قلت البرزنتيشن ايام الكليه اللي كنت بتهرب منها. عندك نوليدج بقى، نوليدج 2 تايب اوف نوليدج بقى. النوليدج عن الماده العلميه اللي انت هتقولها، ما انت ما ينفعش تكون فاضي زي ما انت بتقول. الحاجه الثانيه
النولج اوف تو بي هاو تو بي انستراكتور. ما انت في عندك كورسز وتريننج ليها علاقه بالتريننج اوف ترينرز، ليها علاقه ان انت تبقى مثلا انترناشونال بورد اوف سيرتيفايد ترينر، تمام. تبقى لازم يكون عندك حاجه، حد بيقول لك العلم بتاع ده بيقول ايه عشان تعرف. فانت عايز تكون بزنس ديفلوبر او عايز تكون اونر، دور على الثلاثه. مبدئيا انا لازم اشتغل واجرب، براكتس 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 براكتس، عشان تشوف different type of business، فتغلط كتير، فتشوف حاجات كتيره، فتشوف ممارسات كتيره مختلفه، فبتتعلم وتكون البيزك نولج بتاعتك. انت الحاجه التانية شخصيتك بقى. والشخصيه على فكره يعني كان في عندنا واحد دكتور، يعني ربنا يديله الصحه، استاذ دكتور محمود ضماطي، ده كان بيعلمنا في الجامعه الامريكيه وفي الاكاديميه. دايما كان يقول لنا ايه حلو، يقول لنا human skills get rusty، بتصدي. انت النهارده بتعرف تتكلم كويس، بتعرف تقول، ما طلعتش تقول محاضرات هتصدي، هتنسى. فالسكيلز بتصدي، لازم تشتغل عليها كويس أو لازم تطورها من وقت للتاني، لازم تظبط المناطق المخارج بتاعت الحروف بتاعتك. لو في حاجة أنا شايفها في الآي كونتاكت فيها مشكلة، ظبطها، اقعد درب نفسك. ايه المشكلة؟ تعال ادي محاضرة للناس بتوعتك، يلا يا جماعة عندنا ميتنج وتعالوا، عشان بس بتجرب نفسك، تشوف هتعرف تقول ايه وانت مجهز ولا مش مجهز الحاجات دي. فدي سكيلز، افضل اشتغل على سكيلز بتاعتك حتى لو هي قليلة، لا عليها انت، اشتغل عليها، افضل اشتغل عليها. امتى بقى ما اعرفش خالص واقول مفيش فايده، خلينا اشوف مجال تاني؟ ان انا بقى جربت في كل ده ومفيش نتيجه بتطلع، ان انا عمال يا اما انا عامل بلاننج غلط، يا اما انا مش مركز او مش عامل اللي عليا، مش مذاكر كويس، مش بطور من نفسي، مش بدور على كل معلومه تخص المجال اللي انا ناوي اشتغل فيه. فهنا هو تقدر تقول لا، انا محتاج ان انا اقف وقفه، اشوف حد يعمل لي كارير جايدنس كويس، يبتدي يفكر معايا. يعني حاجه من الحاجات اللي بدانا احنا نعملها او هنبتدي ان شاء الله الفتره الجايه نشتغل كمان عليها، هو المؤسسات اللي لسه ناشئه، شباب وعايزين يعملوا بزنس، هنيجي وهنديكوا النو هاو بتاعت هاو تو بيلد بزنس. ازاي بقى انت تنشئ البيزنس بتاعك، وايه النقط اللي لازم تبص عليها، وايه الحاجات اللي لازم تدور عليها، وفاينانس يعني ايه، واتش ار يعني ايه، وتبتدي بقى تشوف انت هتعمل ايه في حياتك عشان تعرف تشتغل، وازاي تعين ناس، وازاي تطور من الحاجات ديت. فالنقطة دي من اهم النقط، ان انت تبقى عارف نوليدج دي رقم واحد، سواء البيزك نوليدج او النوليدج بتاعة العلم نفسه اللي انت هتبقى بتشتغل فيه. البراكتس، تفضل لازم تجرب وتتدرب وتشتغل تحت ايد ناس وتشيل لهم الشنطة. واخر حاجة ان انت يكون عندك تالنت بتطورها وما بتوقفش عليها. حاولت انت بقى في كل دول ولقيت انها بعد فتره الدنيا برضو ما طلعتش، يبقى شوف لك. لا، نبتدي بقى نفكر في ما اصل صعب. بص، صعب جدا اللي يحاول في كل دول ما يلاقيش على فكره، صعب جدا. يعني النولج والبراكتس سكتهم طويله، بيكسل وبيخاف، يجوا في نص الطريق ويقفوا او بيكسلوا ويكملوا. كل الناس بتعتمد على التالنت. اصل كلنا عندنا ربنا خلقنا كلنا بتالنتس، فكل الناس معتمده على ان انا عندي تالنت، فيلا بينا نخش بصدرنا واحنا جامدين. وانا كتير شاطره بالظبط، لكن الناس الشاطره ما بتكملش. بالظبط كده، تفضل مكمل وصابر وتعلم وتطور في نفسك. والمرحله اللي توصل فيها انا كده بقيت عارف كل حاجه، اعرف ان انت كده واقع، لان انت عمرك ما هتكون عارف كل حاجه. اللي توصل لمرحله انك لازم بالظبط، دي اهم مرحله. طيب دكتور سامر بقى لسه متخرج، لو دكتور سامر راجع بيه الزمن دلوقتي ولسه متخرج ولسه بيبدا الكارير بتاعه، ايه الحاجه اللي تحب تعدلها، عملتها غلط، حاسس انها غلط فما تعملهاش؟ هقول لك اكتر حاجه، ان انا شايف ان انا بدات ان انا اخد بوست جرادويت ستادي متاخر كده متاخر. يعني لازم تبقى بتبراكتس بدري سن عن كده. انا خدت 3 سنين في الاول، لا لازم بدري شويه. يعني عبال ما خلصت اول بورد وبتاع بلا لا اتاخرت شويه. لازم بدري شويه عن الثلاث. يعني انت لازم وانت متخرج فانت سخن، فانت دماغك لسه، انا عارف ان انت بتبقى طالع الحمد لله بطلت مذاكره بقى هنروح لسه. لا، اوعى تعمل كده. حلو، اول سنه دي ما تخلصش اول سنه لو انت مقرر هتروح على ايه تدرسه، حتى لو اللي انت رايح تدرسه ده مثلا انجليش، كمبيوتر، حاجه تفضل مشغل نفسك. ما تخليش الدوامه بتاعت الشغل تسرقك، لان انت اول ما هي هتسرقك انت مش هتعرف تكمل، وهتيجي مرحله تزهق
وتمل وما تقدرش ان انت تبقى خلاص انا كبرت بقى يا جماعه. ما هو المشكله ان انت هتبقى في الجراي زون ما بين انا لسه مخلص وصغير وانا كبرت يعني فانت لازم ما توقفش في الحته دي في العمر. اوعى تعمل كده خالص، لا من بدري. فانت هيكون عندك طاقه، انت لسه بحماسك، وخدها مش على سبيل ان انا عايز اذاكر وخلاص، لا انا بتعلم حاجه تضيف لي في شغلي وفي كاريري وفي الفكر بتاعي بشكل كويس. اهم نصيحه انا سمعتها بقى في الكليه، سمعتها ومن واحد زميل ليا ناجح جدا جدا، وحتى هذه اللحظه انا بعتبره ان احنا قد بعض، بس هو فعلا انا بعتبره يعني رول موديل ليا. مش عارف ينفع اقول اسمه ولا لا، بس هو حد اتمنى ان انتوا تستقبلوه، يعني دكتور محمد الصنباطي. ده هو واحد من الاساتذه فعلا دلوقتي في مجال الكوميونيكيشن، تمام، الساينتفك كوميونيكيشن. هو ده واحد من اللي اخترعوه في اسكندريه وصيدلي، اكيد هتدوروا عليه وهتعرفوه يعني، والبوزيشن بتاعه سواء في الجامعه او بره هو من الجوروس في الموضوع ده دلوقتي. ودكتور تاني هو ودكتور تاني زميلنا دكتور عمر، هما الاثنين نصحوني نصيحه في وقتها، قالوا لي اوعى تسمع كلام حد ما نفسكش تكون زيه في يوم من الايام. الكلام دي اصعب. عايز تاخد نصيحه من حد، هتاخد نصيحه منه في المجال ده، شوف هو وصل فيها ليه، او انت عايز تكون زيه فيها ولا لا. بدل هو انت مش معجب بالنتيجه بتاعته، ما تسمعش كلامه اصلا. صح. سيبه يقول لي يقوله. عنده بقى 60 سنه، عنده 40 سنه، عنده 200 سنه، عنده خبرات في الحياه، بقى صاحب شركه جنرال موتورز. مش انت شايف ان هو ما عملش الحاجه المرضيه بالنسبه لك؟ الحاجه دي ما تسمعش كلامه. فاوعى تسمع كلام حد ما نفسكش تكون زيه في يوم من الايام. اوف انا خلاص. انا خلاص انا هعتمد خلاص. بس احنا تشرفنا وجود حضرتك معانا النهارده. ربنا يخليك يا رب. قلنا حاجات كتير كلها مهمه وحلوه واستفدنا على المستوى الشخصي. ربنا يخليكم. انا والله انا اتبسطت والله معاكم جدا جدا، وان شاء الله ربنا يوفقكم وكملوا ما توقفوش. يعني فكره حلوه اصلا، وابتدوا ان انتوا تشتغلوا عليها اكتر وطوروها اكتر واكتر يعني. باذن الله. الحمد لله كانت ممتعه رغم انها دسمه ومليانه معلومات، بس عدت بسرعه ما حسيتش بيها. محتاج يبقى قاعد واعمل يعني عيد الموضوع تاني، فاهم، واقرا الشابترز كويس وعيد بالظبط. محتاجين وريهرس هنتفرج تاني. نتفرج تاني بعد ما اروح اتفرج عليها تاني. بس كده ما تنسوش طبعا اللايك اتمنى يعني ان شاء الله تكون حاجه عجبتكم طبعا. نستفيد والله، صيادله مهندسين اي حد هيستفيد من الحلقه دي. وسيبوا لنا رايكم في الكومنتس تحت لو عندكم اي سؤال تاني عن الحلقه، او سيبوا لنا رايكم عموما يعني. ما تنسوش طبعا برضو لينكاتنا كلها تحت لصفحاتنا على السوشيال ميديا، فيسبوك، انستجرام، تيك توك وتويتر ولينكد ان، وفي تشانل واتساب كده برضو ابقوا شقروا عليها يعني. بس ونشوفكم الحلقه الجايه باذن الله. ما تخافيش ياما على ايه، شايله هم الدنيا ليه، ربك دايما بيراضي، بكره تشوف ابنك راح فين. ما تخافيش ياما على ايه.